أنا دومينيك حوراني، احضروني ابتداء من 3 شباط كل 4 الساعة 9 على قناة أغاني أغاني، تلفزيون الواقع، دومينيك حول العالم. كان كتير صعب بالنسبة لإلي أحكي عن حياتي الخاصة وما خبي شيء أبداً أبداً على العالم. صورت حياتي الخاصة بسفري بكتير بلدان مثل ما هي، وإن شاء الله تتقبلوني. أول مرة بتجرأ بصور هيك شيء. عم ندرس سياحة، بلدان، حضارات جديدة، عم نشوف وجهة نظر كل العالم بالنسبة للحب، للزواج، للعلاقات البشرية. عم فتش على الحب أنا شخصياً. أنا دومينيك حوراني، احضروني ابتداء من 3 شباط كل 4 الساعة 9 على قناة أغاني أغاني، تلفزيون الواقع، دومينيك حول العالم.